اذا سألوني شنو اطيب فطور سويتيه برمضان، اقولهم بخاري الدجاج. بناتي يجنن يجنن. بالبداية بجدر بيزيت ضفت كمية زينة من شرائح الجزر، بس يذبل اضيف الكشمش، ضفت اسود واصفر، دقيقتين وارفع الجزر من الجدر واخلي الدجاج. احمس الدجاج من الجهتين، ضفت كمية زينة من شرائح البصل، بهارات دجاج، ورق غار، وكمية زينة من الكمون، واحمس المكونات زين. اضيف طماطم مقشرة ومهروسة بالخلاط او محضرة الطعام، خاشوقة معجون، وهم احمس كل الزين. بعدها اضيف مي يغطي الدجاج، بس يفور اسد الجدر حتى يستوي الدجاج، وقبل لا يستوي ب10 دقائق اضيف الملح واتركه دقائق على النار. بعدها اطلع الدجاج من الجدر واضيف ثلث كمية الجزر. ضفت تمن الوليمة مغسول ومنقوع. بنات، هذا التمن يجنن، حبايته طويلة وبهيج وصفات ابد ما يفشل. يمتص التمن كل السوائل. اسد الجدر واخليه على نار هادية يتهدر. مسحت الدجاج بمي سلق الدجاج وياه بابريكا ودخلته للفرن دقائق حتى ياخذ لون، وهنا زينته بالباقي من الجزر. وبنات، بس شوفوا لي الشكل، اما الطعم يفوز. وبنات، وصفة بخار الدجاج اعتبرها من اطيب الوصفات بحسابي. الدجاج ترف وطعمه يجنن، خصوصا ويا الجزر والتمن. وبس والله، والف عافية.